هادو جوج كرموسات يلاه قلعتهم دابا. هادي عكرية، كتشوفوا اللون ديالها كيفاش داير. هادي اظن راه صفرا. هادو وحده كبيرة وحده صغيرة، حيت الكرموس ما تيكونش niveau واحد. هادو بكريين طابو بكري، déjà خداو الدار قلعو جوج البارح، وهادو جوج اخرين. باقي الكرموس يلاه بدا كيعطي دابا. دابا غادي نفتحو معكم ونشوفهم كيفاش دايرين. مازال ما طايبينش، يعني هادي طابت مزيان. هادي انا زربت عليهم اليوم لانني اليوم غادي مسافر، قلت نزرب عليهم قبل ما يزربوا عليا. voilà غادي نفتحو معكم ونشوفوا الجودة ديالهم، ونشوفوا الحلاوة ديالهم كيفاش دايرة. هادي حتى هي عكريه. هذا راه باقي، هادي مازال خاصها طياب شوية، زربت عليها غير حيت غادي اليوم مسافر. شوفوا الثانية، هادي طايبه مزيان. voilà هادي طايبه، هادي حتى هي عكريه. هاد الدراك اللي عندي فيه الصفر وفيه العكري، راه مليحة واصله للطياب 100%. هذيك اللي فتحت في الاول مازال خاصها شوية الطياب. بالصحة والراحة. كنصحكم تزرعوا الصبار. انا راه عندي الودن موجودة، اللي بغاها يجي عندي يديها بالمجان، ولكن في هاد الوقيته نيت ملي كنكون كنصبر ما يقولش ليا بنادم صيفط ليا ولا كذا، لان فيا ما يبدا يدير l'emballage في كرتونة، سير المحطة صيفط. انا هادشي واخا بالفلوس كاع ما نديروش، لان فيه تماره. اللي انا واحد الوالدية اللي عنده السيارة وكان دايز وبغى نعطيه شي ودنين باش يمشي يزرعهم، مرحبا بيه على الراس والعين، فابور في سبيل زرع وكول. بصراحة الإخوان المذاق ما نتذكروش، هذه كاع اللي قلت لكم راه مازال وصلت الطياب، ولكن راه حلوة رائع. ندوقو الثانية، ما يمكنش، هذه أول مرة كندوقها هاد العام، واخا داخل ما عمرني شريتو. البياسة ديالها 160 10 دراهم، انا وحده ما غدير معايا والو، donc صبرت حتى كليت من الغلة ديالي. هذه اول مرة كندوق فيها، الهندية، وكندوقها من الجنان ديالي اللي زرعتو هذه واحد العامين ونص.